السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة طفل الكروشيه. ان شاء الله النهارده نعمل مع بعض فيديو جديد بغرزة جديدة سهلة وبسيطة جدا ومشهورة جدا في عالم الكروشيه. اسمها غرزة الوافل. غرزة الوافل جميلة جدا في الكوفية، في اللاسة الرجالي، بتبقى شكلها شيك جدا وتبقى شكلها حلو جدا، وكمان بتبقى جميلة اوي في خيط المكرمية، في الشنط الهاند ميد. تمام. هبتدي اعمل معاكم عقدة البداية. هنا هتبقى معايا عبارة عن 21 سلسلة في العينة بتاعتي. طبعا خلصت ال21 سلسلة، هعد 1 2 3 وبدخل في الرابعة اعمل فيها عمود واكمل لحد اخر الصف. اكمل لحد اخر الصف عمدان. يبقى انا الصف الاول بتاعي يكون عبارة عن عمود بلفة. هنا خلاص وصلنا لنهاية الصف الاول. برتفع 3 سلاسل وبلف الشغل بتاعي. تمام. بوريكم شكل العينة عادي جدا، عمود بلفة. برتفع 3 سلاسل، 1 2 3، هلف الشغل بتاعي اهو. باجي هنا ورا اول عمود بيقابلني، ادخل وراه واخد اللفة واطلع، وبعد كده اشتغل عمود عادي. تمام اهو. وباجي في العمود اللي بعده عادي جدا، بشتغل عمود فوقيه عادي. تمام. عمود عادي اهو، واللي بعده برضو عمود عادي اهو زي ما انتم شايفين. وباجي في العمود التالت بدخل من وراه واخد لفة واطلع عشان اعمل عمود. تمام. عمود تاني جنبها، وباجي في العمود التالت بدخل من وراه عشان اعمل عمود، عشان ابدأ ان انا اشكل معايا غرزة الوافل بتاعتي. تمام. بعد العمود البارز ده او البريد الامامي ده هعمل بعده عمودين عاديين وهكذا، هكمل نفس التسلسل لحد اخر الصف الاولاني معايا او الصف التاني.
هنا خلاص وصلنا لنهاية الصف التاني. تمام، برتفع 3 سلاسل. هنا اشوف الشغل عامل معايا ازاي، عمود بارز واتنين لا، عمود بارز واتنين لا. تمام، باجي فوق العمود البارز ده بشتغل عمود عادي جدا. تمام، وباجي على العمودين اللي انا عملتهم بشتغل من وراه. تمام، يبقى انا باجي فوق العمود اللي عملته خلف خلاف الاولاني بشتغل عمود عادي، وفوق العمودين العاديين بشتغل بدخل من وراهم وادخل واخد اللفة واطلع معايا 3 لفات وابدأ ان انا اشكل عمود. يبقى انا فوق العمود البارز لما انا بلف الشغل فوق العمود البارز بعمل عمود عادي، وفوق العمودين العاديين بعمل عمودين بارزين. تمام، وصلت؟ يبقى انا لما بلف الشغل بتاعي بيبتدي معايا الصف بعمودين عاديين بشكلهم انا لعمودين بارزين او لعمودين بريد امامي، لعمودين بريد امامي. والعمود اللي هو بريد امامي اصلا قبل ما الف الشغل بشتغل فوقيه عمود عادي بعد ما الف الشغل. تمام كده اهو زي ما انتم شايفين اهو، دول اللي هما العمودين اللي هما العاديين بشتغل وراهم بريد امامي، والعمود اللي هو بريد امامي بشتغل وراه عمود عادي اهو زي ما انتم شايفين بالظبط كده. انا اكون واضحة اهو، فوق العمود العادي فوق العمود اللي هو بريد امامي بعمل عمود عادي. انا خلصت الصف هرتفع 3 سلاسل والف الشغل. تمام، وفوق العمود اللي هو البريد الامامي بدخل برضو اعمل فوقيه بريد امامي اهو. تمام، وفوق العمودين العاديين بعمل عمودين عاديين. ده وش الشغل اهو. يبقى انا الوش العمود اللي هو بريد امامي بعمل قدامه بريد امامي، العمودين اللي هما عاديين بعمل قدامهم عمودين عاملين. ده اللي هو وش الشغل او وش العينة بتاعتي. تمام، في فرق بين الوش وفي فرق بين قفل ايه، قفل الشغل. طبعا بعدي هنا خلاص خلصت اهو، هرتفع 3 سلاسل وهبدأ الف الشغل. تمام، وهبدأ اشتغل فوق العمودين العاديين هبدأ اشتغل بقى فوقيهم عمودين بلف بريد امامي اهو. بدخل من ورا الشغل باخد لفة بطلع بلفتين واطلع بلفتين، وفوق البريد الامامي بعمل بريد عادي. تمام كده، ده هيكون نفس التسلسل بتاع الغرزة كلها عشان نشكل غرزة وافل جميلة جدا.
اهو هنا خلاص وصلت لنهاية الصف بتاعي. تمام، رحت 3 سلاسل والف الشغل، وهكمل على النمط ده لحد ما اوصل لعدد العينة اللي انا محتاجاها، او اوصل لطول القوفية اللي انا محتاجاه. تمام، اتمنى تكون عجبتكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. قناة وفي الكروشيه. اتمنى الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.